الرحمة ومصابيح الله. فإن التوحيد رأس الطاعات واتقوا الله فإن التقوى ملاك الحسنات وعليكم بالسنة فإن السنة تهدي إلى الإطاعة ومن أطاع الله ورسوله فقد رشد واهتدى وإياكم والبدع فإن البدعة تهدي إلى المعصية ومن يعص الله ورسوله فقد زل وغوى وعليكم بالصدق فإن الصدق ينجي والكذب يهلك وعليكم بالإحسان فإن الله يحب المحسنين ولا تقنطوا من رحمة الله فإنه أرحم الراحمين ولا تحبوا الدنيا فتكونوا من الخاسرين ألا وإن نفسا لن تموت حتى تستكمل رزقها فاتقوا الله وأجملوا في الطلب وتوكلوا عليه فإن الله يحب المتوكلين فقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من صلى وصام وصل كذلك على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين خصوصا على سيد المتقين والأبرار صاحب النبي في الغار والمزار أفضل الصحابة بالتحقيق خلیفۃ النبی بلا فصل امامنا ابی بکر الصدیق رضی اللہ تعالی عنہ وعلی الناطق بالصواب والعادل بالکتاب امامنا بالحق امیر المؤمنین عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ وعلى كامل الحياء والإيمان الشهيد المظلوم حين قراءة القرآن امامنا بالحق امیر المؤمنین عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ وعلى صاحب السيف والقضاء ناشر العلم والهدى امامنا بالحق امیر المؤمنین علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ وعلى السيدين السندين السعيدين ابی محمد الحسن وابی عبد الله الحسين رضی اللہ تعالی عنہما وعلى أزواجه خصوصا على خديجة وعائشة وحفصة وزينب وأم حبيبة وعلى سائر أزواجه صلى الله عليه وسلم وعلى السيدات الطاهرات أربعة بنات النبي صلى الله عليه وسلم زينب ورقية وأم كلثوم وفاطمة والباقين من العشرة المبشرة. قال النبي صلى الله عليه وسلم خير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. وقال صلى الله عليه وسلم الله الله في أصحابي لا تتخذوهم غرضا من بعدي من أحبهم فبحبي أحبهم ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم. إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
اذکروا اللہ یذکرکم وادعوہ یستجب لکم ولذکر اللہ تعالی اعلی واولی اعظم وجل واہم واتم واکبر واللہ یعلم ما تصنعون.